دونك من بعد ما شفنا الكونفرتيسور انالوجيك نيميريك لو فونكسيونمون ديالو وسط واحد لو سيستيم، الاهميه ديالو في لاشين دو ميزور. غادي نشوفو دابا لي سيركوي اللي كنخدمو بهم في لي كونفرتيسور ولا ميثود كالكول ديالهم وكيفاش كنلقاو لا غولاسيون اونتر لا طونسيون دو سورتي اي لو نومبر بينير دونطري. دونك اول حاجه خصنا نعرفو لو سامبول ديال لو كونفرتيسور. غادي نبداو اول حاجه بلو كونفرتيسور نيميريك انالوجيك. دونك هاد لو كونفرتيسور لونطري ديالو غادي يكون ان مو بينير ولا سورتي غادي يكون عندي اون طونسيون انالوجيك. دونك هذا هو لو سامبول ديالو، يعني لونطري غادي يكون عندنا ان مو بينير اي في لا سورتي اون طونسيون انالوجيك. دونك لا غولاسيون اونتر لا طونسيون دو سورتي اي لا طونسيون اي لو نومبر بينير هي هادي. سي لا سورتي اي اون طونسيون دونك اي اس ايت ايكال ا بي فوا ان. دونك هادي باينه لا طونسيون دو سورتي غتساوي واحد لو نومبر كونستون فوا لو نومبر بينير اولا لو نومبر اون ديسيمال. دونك سوا كنقولوا ان مو بينير soit en décimal, ça revient au même. Donc si la sortie est un courant, la même chose, le courant est égal à Q' fois N. Q qui est le quantum. Q et Q' s'appelle le quantum, من بعد غنشرحوا هذا le quantum. Donc غادي نشوفوا في la caractéristique de transfert deux types ديال les convertisseurs numériques analogiques. Donc soit هذا le convertisseur غادي يعطيني une tension positive, c'est-à-dire comprise entre 0 et V au max, كيتسمى ان كونفرتيسور نيميريك انالوجيك اونيبولير. سوا هاد لو كونفرتيسور غادي يعطيني اون طونسيون مره نيجاتيف او بوزيتيف على حساب لو نومبر اللي غادي يكون عندي في لونطري. دونك كيتسمى ان كنا بيبولير. دونك غادي نشوفو لو كوانتوم. Le quantum représente la plus petite variation de VE suite à la variation du LSB du N. Le LSB ou là le bit de poids faible. يعني لو كوانتوم كيمثل ليا لا بلو بتيت فارياسيون، اقل تغيير ممكن يكون في في او سويت ا ان فارياسيون دو ان. يعني مثلا عندي واحد لو كونفرتيسور غادي نعطيه واحد العدد صفر او لا واحد او لا جوج، وهذاك العدد غادي كيتزاد. دونك اشنا هي اقل فارياسيون تعطاتني في هاد في او. مثلا الا عندي مثلا واحد لو كونفرتيسور كيطلع العدد مثلا بثلاثة او لا بربعة، عاد كيدير لي لا كونفيرسيون، عاد كيقدر يديتيكتي لا فارياسيون. او لا كاينين دي كونفرتيسور اللي خاص تطلع لا طونسيون تطلع جوج ب 0.5 راه كيدير لها لا كونفيرسيون. دونك لو بروميي كونفرتيسور كيديتيكتي اون فارياسيون دو 3 نومبر باغ اكزومبل، خاصها تزاد لومو بينير او لا العدد يتزاد بثلاثة ديال لي نومبر ديال لي شيفر، عاد كيدير لي لا كونفيرسيون. عاد كاينين دي كونفرتيسور خاصها تطلع ب 0.5، اون فوا طلع ب 0.5 كيدير لا كونفيرسيون. دونك هذيك لا فارياسيون هو اللي كيتسمى لو كوانتوم او لا كتسمى با دو بروغريسيون. العلاقه ديال الكوانتوم هي هذه، هي بي او على 2 على بويسونس ان موان 1، و بي او كتسمى لا طونسيون بلان ايشيل. دونك سي لا طونسيون ماكسيمال كو بو بروندر لا سورتي، c'est-à-dire quand les bits d'entrée sont tous au niveau. يعني بي او او لا طونسيون بلان ايشيل هي اكبر طونسيون ممكن يعطيها الكونفرتيسور. وشنا هي اكبر طونسيون كيقدر يعطيها الكونفرتيسور؟ هي الا كان عندي توت لي بيت او نيفو. يعني الا كان مثلا هاد لو كونفرتيسور الا كان كيكونفرتي 4 ديال لي بيت، يعني كيخدم ب 4 ديال لي بيت. اشنا هو اكبر عدد ممكن ندير ب 4 ديال لي بيت؟ هو ان دوك 4 ديال لي بيت يكونوا كاملين في واحد، يعني يكون واحد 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 واحد. 4 ديال لي 1 باش نحولوهم للديسيمال، 4 ديال لي 1 الى طبقنا القاعده اللي درنا في الفيديو الاول. دونك اولا هاد القاعده هادي 2 على بويسونس 4 موان 1، دونك هي 15. 2 على بويسونس 4 هي 16 ناقص 1 هي 15. دونك لا طونسيون بلانيشيل هي اكبر طونسيون يقدر يعطيها الكونفرتيسور، وهذه هو اكبر عدد ممكن يكون عندنا بلومو بينير. دونك الا طبقنا هذه القاعده هي اللي كتعطينا لو كوانتوم. Donc la tension maximale, Q est égal à 2 à la puissance n-1. Si n est très grand, donc Vs maximal, la tension maximale est la même, la tension pleine échelle. وهادو أغلبية هادو هما لي غولاسيون اللي كنستعملوهم باش نخدمو بلي كونفرتيسور نيميريك انالوجيك أو لا انالوجيك نيميريك. دونك هادو هما القواعد اللي كنخدمو بهم. من بعد غادي نشوفو لو سيركوي.
ديال لي كونفرتيسور. دونك عندنا هنايا لا فونكسيون دو ترانسفير ديال كونفرتيسور نيميريك انالوجيك. كيف ما كتلاحظوا هنايا عندي باغ اكزومبل هاد لو كونفرتيسور كيخدم ب 3 بيت، و شاك مو بينير عنده اون طونسيون سبيسيفيك. يعني باغ اكزومبل 00 001 هنايا هاد لو مو بينير عنده واحد لا طونسيون سبيسيفيك، هاد لو مو بينير تا هو عنده اون طونسيون ديالو، هذا عنده اون طونسيون. دونك لو با دو بروغريسيون اللي كنا كنهضروا على الكوانتوم، شنو هو لو كوانتوم ديال هاد لو كونفرتيسور. دونك لو كوانتوم ديال هاد الكونفرتيسور هنايا هو واحد. علاش؟ حيت لو مو بينير كيطلع ب 1. دونك هادي كتسمى لو با دو بروغريسيون. دونك اكبر عدد ممكن نديرو مثلا ب 3 بيت هو هذا 3 يعني بويسك عندي 3 بيت، الى هذا هو اكبر عدد ممكن نديرو ب 3 بيت. دونك الى طبقنا القاعده ديال 2 على بويسونس n موان 1، 2 على بويسونس 3 هي 8 موان 1 هي 7. دونك العدد هو 7. الى شدينا الكونفرتيسور عطينا العدد 7 غادي يعطيني لا طونسيون ماكسيمال. دونك هذه هي لا طونسيون ماكسيمال او لا طونسيون بلان ايشيل اللي كيقدر يعطينا الكونفرتيسور. ماتنون غادي نشوفوا لي تيب ديال لي سيركوي اللي كنستعملوهم pour réaliser un convertisseur numérique analogique. Donc il y a deux structures électroniques permettant de réaliser un convertisseur. Le convertisseur numérique analogique à résistance pondérée et à réseau R2R. غادي نشوفوا اول حاجه غادي نشوفوا لي سيركوي à réseau R2R. علاش تسمى هاد لو كونفرتيسور ب R2R؟ حيت كنستعملو جوست دي ريزيستانس. باغ اكزومبل الا خديت هنايا لا ريزيستانس ار كتساوي 10 كيلو اوم، دونك هاد لي ريزيستانس كلهم كيساوي 20 كيلو اوم. دونك هذا هو الفرق. او الا خديت مثلا 5 كيلو اوم، دونك هاد لي ريزيستانس كاملين كيساوي 10 كيلو اوم. هاد لو تيب ديال لو كونفرتيسور حنا خدينا اكزومبل ديال ان كونفرتيسور ا 4 بيت. دونك هاد بي 0 بي 1 بي 2 بي 3 كيمثلونا لي بيت. عندي 4 بيت هنايا، كل بيت عنده ان انتريبتور باش يورينا لا بوزيسيون. يعني هاد لو مو بينير باغ اكزومبل الا كان هاد الانتريبتور في لاماس راه يتيكال 0، والا كان الانتريبتور في هاد لا بوزيسيون هادي اللي غتمشي للامبليفيكاتور راه بي كيساوي 1. وهاد لي زانتريبتور هما اللي غادي يخلونا نحددو العدد اللي بغينا نديرو لا كونفيرسيون. باغ اكزومبل الا بغيت العدد 0، دونك لي زانتريبتور كلهم غادي نحطهم ب 0. وإلا بغيت العدد مثلا 15، هاد لي زانتريبتور كلهم غادي نحطهم في 1. دونك هذه هي القاعده كيفاش كنخدموا بلو كونفرتيسور. دونك هاد لي بيت هما اللي غادي يخلونا نحددوا العدد اللي بغينا نديرو لا كونفيرسيون. هنايا عندي اون طونسيون دو ريفيرونس، واحد لا طونسيون داليمونطاسيون ديال لي ريزيستونس. باغ اكزومبل الا كان بي 2 في هاد لا بوزيسيون 1، اشنو معناتها؟ ان الكورون باغ اكزومبل بي 2 هي بوحدها اللي كاينه في هاد لا بوزيسيون 1، معناتها ان الكورون اي 3 ما غاديش يدوز من هنايا، ما كاينش حتى شي كورون. لو كورون الوحيد اللي غادي يدوز هو اللي غادي يدوز من هنايا وغادي يمشي للكونفرتيسور. دونك هاد لومبليفيكاتور الدور ديالو سي لا كونفيرسيون كورون طونسيون، يعني اللي غادي يدخل ليه هنا غادي يدخل ان كورون ولومبليفيكاتور غادي يحولو اون طونسيون. دونك لا ميثود كالكول شنو هي؟ البرانسيب ديال لا ميثود كالكول هو اننا نعرفوا لو كورون اللي داخل لومبليفيكاتور اون فونكسيون دي نومبر دي بيت. يعني الا كان مثلا بي 0 بي 1 بجوج كيساوي 1، معناتها ان الكورون اللي غادي يدخل لومبليفيكاتور هو الكورون اللي دايز من بي 1 والكورون اللي دايز من بي 0. دونك هذا هو لو كورون، ومن بعد هاد لو كونفرتيسور غادي يحول هاد لو كورون غادي يحولو اون طونسيون. دونك هذه هي لا ميثود دو كالكول. وهنا هذه هي الطريقه اللي غادي نعرفوا بها العلاقه بين هاد لو كورون اللي داخل لومبليفيكاتور مع لي بيت. Donc le nombre n à l'entrée du CNA s'écrit sous cette forme. Puisqu'on a 4 bits, donc l'expression de les 4 bits de le nombre n en décimal, il y a dit B0 fois 2 à la puissance 0, B1 fois 2 à la puissance 1, B2 fois 2 à la puissance 2 et B3 fois 2 à la puissance 3.
دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال لو نومبر بينير. و بي 0 بي 1 بي 2 كتمثل لنا ليطا ديال الانتريكتور. الا كانت بي 0 كتساوي صفر دونك هذه ما غتبقاش، والا كانت بي 0 كتساوي واحد دونك هنايا كيساوي واحد. من بعد كنديرو لا صوم ديال هاد العدد وكيعطيني لو نومبر اون ديسيمال اللي بغينا ندير، لو نومبر ان اللي بغينا نديرو ليه لا كونفيرسيون. دونك اول حاجه كما قلت لكم خصني نعرف لو كالكول ديال لو كورون اي اللي داخل لومبليفيكاتور. دونك لو كورون اي هو هذا كيساوي بي 3 فوا اي 3 بلس بي 2 فوا اي 2 بي 1 فوا اي 1 بي 0 فوا اي 0. دونك بي كما قلت لكم هي ليطا ديال الانتريكتور. الا كان الانتريكتور كيساوي واحد دونك راه كاين كورون اللي داخل، والا كان بي 0 كيساوي صفر دونك ما كاينش عندي حتى شي كورون. من بعد غادي نشوفوا، انا عطيتكم هنا الريزلت اللي غادي نوصلوا ليها في الاخر. دونك اخر حاجه غادي نلقاو اي لو كورون اي كيساوي موان في ريفيرونس سور 16 ار فوا ان، هنايا اون ديسيمال العدد اون ديسيمال. دونك الا طبقنا القاعده اللي شرحت لكم قبل، اي قلنا اي اس كيساوي كيو، اي اس كيساوي كيو بريم فوا ان. دونك الا طبقنا هاد القاعده غادي نلقاو بلي كيو هي موان في ريفيرونس على 16 ار. من بعد ما غادي ندوز من الكونفرتيسور كورون طونسيون يعني من لومبليفيكاتور غيولي كيو هو في ريفيرونس على 16 ار. دونك هادي هي الريزلت في الاخر ديال كونفرتيسور نيميريك انالوجيك. دابا غادي نديرو اون بتيت ديمونستراسيون باش نشرحو كيفاش وصلنا لهاد القاعده هادي. دونك اول حاجه غادي ناخدو هاد لو سيركوي، غادي نرجعو لو سيركوي ديال لومبليفيكاتور اللي درنا قبل، هي هادي. اول ايطاب خصنا نديروها هو خصنا نحسبو لا ريزيستونس ايكيفالون ديال هاد لي 3 ريزيستونس. اول ملاحظه عندنا هنا كاينه واحد المجموعه ديال الملاحظات غادي نشرحهم هنايا. اول ملاحظه ان لو كورون اللي دايز في هاد لي 3 ريزيستونس هو الكورون اي 0. لو كورون اي 0 هو اللي داخل لهاد لي 3 ريزيستونس. هذه اول حاجه. هاد لو كورون اي 0 لقيت فاش غادي يدوز من هاد لا ريزيستونس، يعني كاين عندي هنا واحد لو نود، كاينه واحد العقده. لو كورون اي 0 غادي تقسم على جوج. علاش بالضبط غادي تقسم على جوج؟ حيت لا فالور ديال لي ريزيستونس كيتساواو، عندي هنا جوج ار وهنا جوج ار. الا حسبتو لا ريزيستونس ايكيفالونت ديال هاد لي 3 ريزيستونس غتلقاوها كتساوي جوج ار. عندي هنا جوج ديال لي ريزيستونس اون باراليل مع ان ريزيستونس اون سيري غادي تلقاو كتساوي جوج ار. هذه هي الحاجه الاولى. الملاحظه الثانيه سيكو هاد لو كورون اي 0 اللي دايز من هنايا غادي تقسم على جوج. دونك اي ام 0 كتساوي اي ان 0 كتساوي اي 0 على جوج. دونك هذه هي اول ملاحظه عندنا، وهي اللي غادي نخرجوا بها هاد لو سيركوي اللي شرحت لكم اللي غادي نشرحوه دابا. دونك لو سيركوي اللي غادي نلقاو هو هذا. دونك حسبنا لا ريزيستونس ايكيفالونت، ها هي لي 3 ريزيستونس كيدوز فيهم لو كورون اي 0. لا ريزيستونس ايكيفالونت ديالهم بثلاثه كتساوي جوج ار، والعلاقه اللي قلت لكم هي هذه اي ام 0 ايكال اي ام 0 ايكال اي 0 سيغ 2. بنفس الطريقه غادي نعاودو نفس العمليه. وغادي نحسبوا لا ريزيستونس ايكيفالونت ديال هاد لي 3 ريزيستونس. دونك غادي نلقاو بلي لي ريزيستونس لا ريزيستونس ايكيفالونت ديالهم ديال هادو بثلاثه هي جوج ار، ولو كورون اللي دايز فيهم هو اي ام. دونك بنفس الطريقه غادي نلقاو بلي اي 0 كتساوي اي ام 1 كتساوي اي 1 سيغ 2. دونك اي ام 0 كتساوي اي 0 على جوج. الا خدمنا بهاد جوج ديال لي غولاسيون غادي نلقاو بلي اي ام 0 كتساوي اي 1 سيغ 4. من بعد ما نحسبوا هاد لا ريزيستونس غادي نعاودو نفس العمليه. هاد لي 3 ريزيستونس غادي كيساوي لي واحد لا ريزيستونس جوج ار هي اللي غادي تكون هنايا. وغادي نحسبوا عاوتاني لا ريزيستونس ايكيفالونت ديال هاد لي 3 ريزيستونس. من بعد هاد لي 3 ريزيستونس تا هما غادي يساويو جوج ار، غتولي عندي ان ريزيستونس كتساوي جوج ار هنايا. من بعد غادي نحسب لا ريزيستونس ايكيفالونت ديال هاد الجوج هادي، وفي كل مره غادي نعاود نفس العمليه. دونك غادي نلقى اي واحد
كتساوي اي ام 0 على اي 2 سير 8. غادي نلقاو هاد لي غولاسيون هادي. دونك لو سيركوي ايكيفالون في الاخر غادي يكون هو هذا هو لو سيركوي ايكيفالون اللي غادي يكون عندنا. غادي نلقاو دو ريزيستانس ار اون سيري. دونك اي 3 الى طبقنا لا لوا دوم هنايا اي 3 غتساوي في ريفيرونس على جوج ار. وإلا خدمنا بلي غولاسيون اللي درنا قبل غادي نلقاو بلي اي ام 3 كتساوي في ريفيرونس سور 4 ار اي ام 2 اي ام 1 اي ام 0. دونك ديما غادي نرجعوا للعلاقات اللي درنا قبل وغادي نعوضوا. غادي نلقاو هاد لي غولاسيون هادي. دونك لو كورون اللي تيدير لي كونفرتيسور كورون طونسيون كما قلت لكم لو كورون توتال اللي غادي يدخل لومبليفيكاتور. لو كورون توتال غادي يكون هو هذا هو لا سوم ديال لي كورون ديال لي كونفرتيسور. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هي العلاقه بين لا طونسيون اي لو كورون. دونك هذا كيتسمى ان كونفرتيسور كورون طونسيون. باش نحسبوا هاد العلاقه هادي غادي نطبقوا لا لوا دي ماي. دونك باش نشرح لكم هاد لا لوا دي ماي عندي هنايا ان كورون اي. لو كورون اللي داخل لومبليفيكاتور est égal à 0 حيت سي ان امبليفيكاتور بارفي. لا طونسيون او بورن ديال لا ريزيستانس غادي تكون هي هادي حيت لا طونسيون كيكون العكس ديال لو كورون. وهنا عندي لا طونسيون في اس. دونك الا طبقنا لو ديما غادي نلقاو في موان ناقص جوج ار فوا اي ناقص في اس est égal à 0 avec V moins est égal à V plus est égal à 0 حيت V plus كاينه مع لا ماس. دونك V plus est égal à 0. دونك الا طبقنا هاد القاعده الا تبعنا هاد القاعده هادي غادي نلقاو بلي في اس كتساوي ناقص جوج ار فوا اي. دونك اي كتساوي ناقص في اس على جوج ار. دونك هادي هي لا غولاسيون بين لو كورون اي لا طونسيون. دونك غادي نعاود نشرح هاد الشيء بعجاله. اول حاجه قلنا عندنا لو كونفرتيسور نيميريك انالوجيك اللي كنحددو به لومو بينير اللي بغينا نديرو ليه لا كونفرسيون. دونك عندي لو كورون اللي داخل الكونفرتيسور عنده علاقه بلومو بينير. من بعد كنديرو لو كونفرتيسور باش نلقى العلاقه بين لا طونسيون تصوفي اي لو كورون. دونك لو كورون اي 3 يعني لو كورون اللي خارج هنايا كيساوي لا سوم ديال لي كورون اللي عندنا هنايا اي ام 0 اي ام 1 اي ام 2 اي ام 3. هو هذا لا سوم دي كورون كما شرحت لكم لا سوم دي كورون اي ام 1 اي ام 2 اي ام 3 اي ام 0. دونك لو كورون توتال اللي داخل لومبليفيكاتور او لو كونفرتيسور هو هذا. وغادي نعوضو اي ام 3 اي ام 2 اي ام 1 بلي زيكسبرسيون اللي كنا ديجا حسبنا قبل. ولو كورون توتال اي 3 اللي هو هذا غادي نعوضوه بناقص في اس على جوج ار. دونك غادي نلقاو في الاخر هاد ليكواسيون هادي. دونك ليكواسيون حنا بغينا نحسبو ليكواسيون في اس اللي كيهمنا هي لا طونسيون اللي كيهمنا حنايا هي لا طونسيون في اس اون فونكسيون ديال لي مو ديال لو مو بينار. دونك غادي نختزلو بجوج ار من بعد غادي نعملو ب 16 وغادي نلقاو في الاخر هاد ليكواسيون هادي ناقص في ريفيرونس على دو لا بويسونس 4 فوا ان. هاد ان منين جبناها حيت هاد ليكسبرسيون هادي كما شفنا في الفيديو الاول باللي هادي ليكسبرسيون ديال لا كونفرسيون ديال ان مو بينير فير لو مو ديسيمال. دونك دون لو كا جينيرال كيف ما بغى يكون عندي لو كونفرتيسور في اس لا طونسيون في اس هي ناقص في ريفيرونس على 2 على بويسونس ان فوا لو مو بينير اللي عندنا. دونك هادي هي لا غولاسيون اللي عندنا هادي هي لا غولاسيون اللي كاينه عندنا في شاك كونفرتيسور نيميريك انالوجيك. دابا غادي نشوفو لو سيركوي ديال لي ريزيستانس بونديري. الفرق الوحيد اللي كاين بين هاد لو كونفرتيسور و لو كونفرتيسور ا ريزو ار 2 ار هو لو تيب ديال لي ريزيستانس اللي كنستعملو.
دونك هنايا باين بلي عندنا ار 2 ار 4 ار و 8 ار ماشي بحال لو تيب ديال لي ريزيستونس. اما الكونفرتيسور كورون طونسيون كيبقى هو نيت ما كيتغيرش. دونك غادي نشوفوا كيفاش كنخدموا كيفاش كنلقاو لا غولاسيون اونتر لا طونسيون de sortie VS et le nombre binaire. دونك هي هادي سي K est égal à سي K0 est fermé K0 est égal à 1. يعني باغ اكزومبل غادي ناخذوا حنا غير مثال واحد. الا خدينا مثلا هاد الانتريبتور، الا كان هاد الانتريبتور فيرمي لي زوطخ انتريبتور باغ اكزومبل اوفير يعني كاملين مفتوحين. غناخذوا مثال واحد هو هاد الانتريبتور الا كان مسدود. دونك الا كان هاد الانتريبتور مسدود عندنا ان كورون، غادي يكون عندي ان كورون هنايا، غادي يكون عندي ان كورون اي اللي غادي يدوز من لاليمونطاسيون اترافير هاد لا ريزيستونس هادي. هاد لو كورون اللي كاين اللي كيدوز من لومبليفيكاتور est égal à 0 حيت لومبليفيكاتور est parfait. دونك لو كورون اللي غادي يدوز من 8 ار هو لو ميم كورون اللي غادي يمشي من هنايا وغادي يدوز من هاد لا ريزيستونس. دونك لو كورون اي 0 اللي غادي يدوز هنايا غادي غنطبقو جيست لا لوا دوم هي او ريفيرونس على 8 ار. علاش قلنا او ريفيرونس على 8 ار؟ حيت هاد لا طونسيون هنايا عندي لا طونسيون في موان، لا طونسيون في موان كتساوي لا طونسيون في بلس و لا طونسيون في بلس est égal à 0 يعني هنايا عندي 0 فولت. دونك لا طونسيون اللي كاينه او بورن ديال هاد لا ريزيستونس هادي لا طونسيون هي او ريفيرونس ناقص 0 يعني لا طونسيون او بورن ديال هاد لا ريزيستونس هي او ريفيرونس. دونك الا طبقنا لا لوا دونك اي كيساوي او ريفيرونس على 8 ار. بلا ميم مانيير عندي لو كورون دايز من هنايا. دونك لا طونسيون اللي كاينه او بورن ديال هاد لا ريزيستونس هي هادي. هاد لو بوتونسييل في موان هو لو ميم بوتونسييل اللي كاين عندي هنايا. دونك لا طونسيون او بورن ديال هاد لا ريزيستونس شنو هي 0 ناقص في اس. دونك هي لا طونسيون ناقص في اس حيت عندي 0 موان في اس. دونك الا طبقنا لا لوا دونك اي 0 كتساوي او ريفيرونس على 8 ار وكيساوي ناقص في اس على ار حيت لو كورون اللي داز في هاد لا ريزيستونس هو لو ميم كورون اللي داز هنايا. دونك انطلاقا من هاد المعادله هادي غادي نلقاو بلي في اس كتساوي ناقص ار فوا او ريفيرونس على 8 ار. دونك في اس كتساوي ناقص او ريفيرونس على 8. هذا سولمون سي هاد الانتريبتور فيرمي. دونك سي تو لي زانتريبتور سون فيرمي يعني الا كان لي زانتريبتور كاملين فيرمي غادي نديرها بنفس العلاقه. غادي يولي عندي هاد المره لو كورون اي اللي دايز هنايا هو لا سوم دي كورون ديال هاد لي ريزيستونس كاملين يعني لو كورون اللي دايز هنايا زائد هذا زائد هذا. الى حلينا المعادله غادي نلقاو بلي في اس كتساوي ناقص في ريفيرونس اولا هاد او ريفيرونس كتساوي ناقص او ريفيرونس على 2 على بويسونس ان فوا ان ديسيمال. دونك هذا لو كوانتوم ديالنا غادي يكون هو هذا هو ناقص في ريفيرونس على 2 على بويسونس ان. دونك هذا هو تو سامبلومون هو لو كونفرتيسور نيميريك انالوجيك. من بعد ان شاء الله في الفيديو الاخر غادي نشوفوا لو كونفرتيسور انالوجيك نيميريك.